المقلوبة الفلسطينية الصراحة أنا أول مرّة أعملها وما كنتش من محبين البتنجان، بس لمّا جرّبتها أنا ندمان إن أنا ما كنتش باكلها من بدري وهتطلع معاكم حدوتة. وهنجيب حلة المقلوبة دي من نوفال شركة مصرية 100%، نحطها على النار مع مكعب سمنة، وعندي كيلو لحمة ضاني أو بيتلو اللي موجود عندكم واللي أنتم بتحبوه اعملوا بيه. وحلاوة الحلة إن الأيادي بتاعتها ما بتسخنش، ونشوّح اللحمة ونحط ورق لورا وحبهان وبصلة وعود قرفة وقرنفل، ونشوّح لحد ما توصل معاكم بالحلاوة دي. أنا عايزكم تشموا الروايح بس، ونحط عليها مَيّة سخنة ونسيبها على النار لحد ما تستوي، واخليك جنبها عشان اول ما الريم يطلع على الوش هنشيله على جنب. عندي بطاطس مغسوله متقشره نقطعها سلايز وعلى زيت سخن نبدا نحمر، ونطلع البطاطس من الزيت ونقطع البصل مكعبات ونبدا نحمره ونطلعه على جنب. بتنجان رومي نبدا نقشر منه حته ونقطعه سلايز ونرش عليه شويه ملح ونبدا نحمره ونحطه جنب اخواته. والله حدوته مدلعكم. عندي كيلو رز مصري نتبله بملح وفلفل وميكس راق من اللي قلبك يحبه، واللحمه بتاعتنا استوت هنبدا نشيلها ونحطها في طبق على جنب، ونتبل الشوربه بمكعب مرقه وملح وفلفل ونقلب، ونفضي الشوربه في حاجه تانية عشان عايزه حله المقلوبه هكمل فيها. نحط فيها سمنه وشرايح طماطم وشرايح بتنجان، نحط البصل وقطع اللحمه والحمص المسلوق، ونبدا نحط شويه من الرز، بعد كده البطاطس، وتبدا تعمل طبقات واحده واحده وعلى الهادي يا زبادي لحد ما نخلص الكميه كلها. اخر طبقه بتكون الرز، ونشرب الرز بشوربه اللحمه واحده واحده وعلى الهادي يا زبادي، ونطلع بيه على النار ونقفل عليها بالغطا 10 دقايق على نار متوسطه و20 دقيقه على نار واطيه خالص. ونوفال منزلين صواني كتير ومختلفه وعاملين عروض حلوه لرمضان وعيد الام، وانا قلت ادلعكم اقروا الكابشن عشان في 3 هروق عليهم. واعمل سيف للحلقه دي وتاكد انك عامل لي فول على الانستجرام عشان في دلع جاي. سلام.